هناك طلب من المواطنين وانا تسنيت هاد الحلقة باش نتكلموا عليها وقد اخبرت من قبل، وكاين مستجدات وهذا، كاين بزاف ديال الحوايج. كاين الحمد لله اللي خرجوا تكلموا عليها الصحف، تكلموا عليها الناس، تكلموا عليها، انما خاص الناس يبقاو يخرجوا يديروا تحليلات. هناك اساتذة جامعيين، راه عيب نشوفوا هذا الشيء. هناك خبراء اجتماعيين، هناك خبراء في الجريمة، راه عيب هذا السكوت ديال المثقفين ديالنا، راه عيب، راه استهجان، راه لا مكان لهم بيننا الا ما كانوش يدلون بدلوهم في هذه الامور هذه، راه لا مكان لهم بيننا، راه غير جالسين وما كاينين في المغرب وما حاضرينش المغرب، يستهجنون. وكنزيد نقول هاد الناس اللي هما اختصاصيين في هذا الشيء وما كيعطيوش ما.